زياد برجي ملحن مغني وممثل لبناني من مواليد مدينة بعلبك. كانت بداياته الفنية من لبنان وتحديداً على شاشة LBC في برنامج استوديو الفن سنة 1996، وحصل على ميدالية البرنامج الذهبية. صوته رومانسي وأغانيه دوماً تحتل الصدارة. اشتغل مع فنانين كبار بتلحين أغانيهم، فهو صاحب اللحن المميز لأغنية كرهتك أنا ومرايتي للفنانة إليسا، وأغنية يا غالي وعم بتعلق فيك لنانسي، وأغنية لوين بروح وبزعل على مين لمحمد عساف، والبصمة الخالدة لسلطان الطرب جورج وسوف بيحسدوني. حصل على جائزة أفضل فنان شامل في لبنان والوطن العربي، وجائزة أخرى كأفضل فنان لبناني. قاعدة جماهيرية كبيرة حظي فيها زياد، وإحساسه وصل أغانيه لقلوب المستمعين، وكان منها أغنية شو حلو. تربط علاقة مميزة بأولاده نورا ويوسف، غنى شو حلو لبنته نورا وأنا وياك لابنه يوسف، وفي آخر ظهور لإله اعترف إنه نقطة ضعفه بنته نورا.